L'histoire ديالي مع قانون الجذب بدات تقريبا هذه واحد 6 سنين او اكثر. اول مرة غادي نسمع شنو هو قانون الجذب، وقيله في شي فيديو او لا شي حاجه، هي فاش كنسمع عليه، هي فاش بديت كنبحث. غنمشي نشري الكتاب اللي قلت لكم عليه ديال The Secret، وغادي نبدا ن practicer هادوك les méthodes، غادي نبدا نكتب. ما خليتها la méthode ديال 21 يوم، ها ديال 5 ايام، ها 17 ثانيه، كاع داكشي اللي على بالكم، كاع هادوك les méthodes جربتهم، ما كانش كيعطيني نتيجه. امتى نقدر نقول لكم وليت كان mastery قانون الجذب، وليت كنستقبل؟ هو العام اللي فات، الحمد لله، هو 2025. Vraiment الحمد لله، الحوايج اللي كتبت، حيت كما قلت لكم انا في الفيديو القديم، الفيديو اللي فايت، بديت بالحوايج الصغار. اي حاجة كتبتها الحمد لله راه عندي دابا، اي حاجة طلبتها وصلتني في واحد الوقت اللي هو ما نقدرش نقول لكم خيالي، ولكن باش نحقق بزاف الحوايج الحمد لله في عام، راه vraiment وليت master. Et puis بديت كنفكر، كنقول كيفاش هادوك الوقيته كامله، 6 سنين وانا كتب يا ما تكتب، كتب يا ما تكتب، ما جاني حتى شي حاجه. شنو الحوايج اللي ما كنتش كندير وليت كنديرهم؟ حيت tellement بديت كنبحث كل مره، انا راه ما يأستش، راه 6 سنين وانا شاده الورقة وستيلو. وفعلا لقيت باللي كاينين des astuces اللي ما كنتش كنرد ليهم البال، اللي خاصك دوزي منهم باش تفعلي طاقة الاستقبال. انا ما كنتش كنديرهم، كنت كنجي كنكتب، كنحاول ن intégrer الاحساس ديالي وكل شيء، ولكن شي حوايج اخرين اللي بساط mais vraiment هما اللي كيفعلوا هذيك طاقة الجذب وطاقة الاستقبال. À chaque fois غادي نهضر لكم على واحد من هاد les astuces. اليوم اختاريت نهضروا على الامتنان، بصيغة اخرى هو الحمد. وعلاش هضرت لكم عليه، اختاريت يكون هو الاولاني؟ حيت حنا دابا في الفترة المثاليه، هذه هي الوقيته ال perfect باش تطبقي اولا ت pratiquer الامتنان، حيت حنايا في شهر رمضان. هاد الشهر هو الفرصة الذهبية للامتنان. في الصيام كتحسي بالنعمة الصغيره، كتحسي بها. الوقيته اللي كتبغي تقطعي صيامك كتحسي بكل شيء، كتحسي بديك اللقمة الاولى، كتحسي بديك الرشفه ديال الماء الاولى. هنا فين خاصك تكوني ممتنه، هنا فين بغيتك تبداي كت pratiquer هاد la méthode اولا هاد l'astuce. حسي بكل شيء، حسي بعائلتك اللي دايرين بك، حسي بديك النعمة اللي قدامك، الصباح اللي كتفيقي وكتشوفي الشمس، الصباح اللي كتخرجي، حمدي الله على خدمتك، على صحتك، انك قادرة تصومي. واذ تاذن ربكم لئن شكرتم لازيدنكم. ربي سبحانه وتعالى قال لنا: اذكروا نعمتي عليكم، ان شكرتم لازيدنكم. ذكري هذيك النعمه. بغيتك كل نهار اشنو ديري؟ كل نهار في هذا رمضان، كيف ما كتنوضي كتصلي، كيف ما كتنوضي كتقراي القران، بغيتك تاخدي واحد نص ساعة من الوقت ديالك اولا واحد 15 minutes، غتجلسي بوحدك وغادي تكتبي واحد ثلاثة الحوايج. انا ما غنقولش لك الصباح، هي كان احسن الا فقتي، يلاه فقتي، mais انا عارفه كل وحده والمشاغل ديالها، mais هي le fait انك ديريها، ما كيهمش وقتاش، راه c'est un pas، راه واحد الخطوة لهداك الشيء اللي كيتسناك زوين. غتنوضي غادي تكتبي ثلاثة الحوايج، ثلاثة الحوايج انت ممتنة عليهم، ثلاثة الحوايج صغار. شتي تقولي لي، تكتبي لي: الحمد لله حيت فقت، الحمد لله كنشوف الشمس، الحمد لله والديا معايا، الحمد لله ربي معايا. ثلاثة الحوايج كل نهار انت ممتنة ليهم، ولكن ما بغيتكش تكتبيهم في ورقة وتسدي ديك الورقه، بغيتك تحسي بيهم. تخيلي معايا الهدف ديالك ديال هاد العام وصلتي ليه. Je dis n'importe quoi، كنتي بغيتي تشري طوموبيل فلان فلانيه، تخيلي هذيك الطوموبيل راه قدام باب داركم، شنو غادي يكون الاحساس ديالك؟ اول مرة غتشوفيها غتقولي صافي وصلت لهذا الشيء، باش غادي تحسي. هذاك هو الاحساس اللي بغيتك تعيطي ليه فاش غتكوني شاده ورقة وستيلو وكتكتبي، ما معك حتى شي واحد، راه الاحساس غتحسيه لداخل. راه هذا هو قانون الجذب، راه هو الكتلة ديال الاحاسيس كتخرجيهم باش كتخدعي الوعي او اللاواعي ديالك، كتقولي ليه انا هذا الشيء راه عندي، عطيني داك الشيء الاخر اللي كيتسناني. هذا هو قانون الجذب، هذه هي la loi d'attraction. Alors هاد الشهر بغيت كل نهار ورقة وستيلو 15 دقيقة على الاقل غتجلسي وغتكتبي ليا ثلاثة الحوايج اللي نتيا فرحانة بهم عندك وحامده عليهم الله وشكراه، وغتجلسي مع خاطرك ما معك حتى شي واحد، عيطي على دوك الاحاسيس ديالك وحمدي الله وشكري الله عليهم. كنتمنى من القلب ديالي ديري هادشي، حيت تيقي بيا غادي تبدل الحياة ديالك، غتولي تشوفي الحياة بواحد العين واحدة اخرى. رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وبكاع داكشي اللي كتمناو. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.